مساء الخير، أنا المرشدة السياحية والنهاردة قصة حياة فنان في دقيقة. فناننا النهاردة من نوع مختلف. فناننا النهاردة الفنان الجميل والكبير، صاحب لقب طفل المعجزة، أحمد فرحات الله يرحمه. تاريخ ميلاده 23 يوليو 1950. تاريخ وفاته 21 يوليو 2024. توفى عن عمر يناهز 74 سنة. الله يرحمه ويرحم الجميع. اسمه بالكامل أحمد محمد أحمد فرحات. صاحب لقب الطفل المعجزة. ممثل مصري، ولد في القاهرة عام 1950. ظهر في السينما المصرية بنهاية الخمسينات. عندما أسند إليه المخرج صلاح أبو سيف دور الطفل اليتيم في أحد الملاجئ في فيلم مجرم في أجازة اللي اتعرض عام 1958، وكان من بطولة فريد شوقي وصباح. وأتم دراسته الابتدائية في عام 1961، وبعد دراسته في الثانوية التحق بالمعهد العالي الصناعي وتخصص في مجال الاتصالات، واشتغل في شركة العامة للاتصالات، واشتغل كمان مهندس في الاتصالات برئاسة الجمهورية في عهد الرئيسين محمد أنور السادات وحسني مبارك. التحق في أوائل الستينات بفرقة ساعة لقلبك ليقدم شخصية بندق. توقف عن التمثيل عقب النكسة عام 1967، وانتقل لإنتاج الأفلام إلى لبنان، وعقب وصوله لسن التقاعد عاد للتمثيل مرة أخرى بالتلفزيون والمسرح بعد سنوات طويلة جدا من التوقف. ظهر لنا طفل وظهر لنا وهو كبير، الله يرحمه. قدم 28 عمل فني، ومنهم مجرم في أجازة، كهرمان، شارع الحب، سلطان، شمس لا تغيب، سر طاقية لخفة، بين الأطلال، نهر الحب، غرام في السيرك، شهر عسل بصل، إشاعة حب، أنا وبناتي، إسماعيل ياسين في السجن، قصة مصرية، بياعة الجرايد، آخر شقاوة، ابن كليوباترا، ومعبودة الجماهير. الله يرحمه، لأنه ترك لنا سيرة طيبة نتكلم بيها عنه، ولأن قصة حياة الفنان لا يمكن تكون في دقيقة، وعشان كده استنونا في قصص حياة الفنانين اللي جاية. يا ترى هنتكلم عن مين؟ سلام عليكم.